Bonjour à tous et à toutes, j'espère que vous allez bien. Bienvenue sur ma chaîne. اليوم غنحاول نخدم معكم le chapitre numéro 1 de La Boîte à merveilles. غنحاول نطرق لكم الاحداث الرئيسيه والشخصيات المذكوره d'une manière détaillée. Et en commençant le travail par la page numéro 3. Donc في هاد la page هادي, le narrateur adulte. شكون كيهضر لينا في هاد la page؟ Le narrateur adulte, يعني الراوي ولكن شخص بالغ. كيهضر لنا على la solitude qui date depuis son enfance, à l'âge de 6 ans. Donc هنا حاول يدير واحد le retour en arrière, un flashback, باش يعاود لينا الوحده اللي كان كيعاني منها في العمر ديال 6 ans. عندنا واحد la phrase extraite, bien sûr, من le chapitre numéro 1: "Ma solitude ne date pas d'hier." Une autre proposition: "Je songe à ma solitude." يعني سيدي محمد لهاد الدرجه هذه كان كيحس بالوحده. Et du coup, سيدي محمد حاول يدير لنا واحد une tentative pour attraper un moineau, mais ce dernier ne vient jamais. Donc واحد المحاوله يائسه دارها سيدي محمد باش انه يشد واحد le moineau, واحد العصفور صغير، باش يواسي في هاد الوحده ديالو, mais finalement حتى هاد العصفور ما بغاش يجي عنده. وهنا كيزيد درجه الياس, le désespoir, la tristesse. سيدي محمد كيحس بواحد le sentiment immense de la tristesse, كيزيد يحس بالحزن ديال على هاد الوحده هذه اللي كيعاني منها. La page suivante اللي هي la page numéro 4, le narrateur parle de Kenza la voyante. هنا غيبدا يهضر لنا على كنزة الشوافة qui habite au rez-de-chaussée, اللي ساكنة في le rez-de-chaussée، في الطابق الارضي, et les rituels de Gnawa. Donc هنايا سيدي محمد غادي يحضر لنا في هذا le chapitre numéro 1 على هاد le rituel ديال هاد الطقس ديال قناوه. غيبقى يسمع les instruments de musique, يعني كيسمع الاصوات المرتفعه ديال هاد les instruments. Il entendait youyou, كيبقى يسمع الزغاريت. Et aussi bien, il sentait des nuages de benjoin emplissaient la maison. Donc هنا راه ما غاديش يبقى يسمع juste داك الاصوات والزغاريت، ولكن غيبقى يشم واحد الرائحه اللي قويه ديال le benjoin. Le benjoin, en arabe, en دارجه، كنقولوا هو الجاوي. الجاوي واحد النوع من انواع البخور. هاد البخور هذا كيعمر الدار ديال دار الشوافه, emplissait, envahissait la maison. Par la suite, عندنا la page numéro 5. هنا le narrateur présente les différents locataires de دار الشوافه. Donc عندنا le mot clé، هو le mot clé هنايا هو locataire. Donc locataires هما المكترين. Donc déjà شفناهم حنا في les personnages principaux. غنحاول ندير معكم un rappel. Le rez-de-chaussée قلنا est occupé par la شوافه. Le premier étage عندنا لاله رحمه, son mari دريس العواد et leur fille زينب. Le deuxième étage, c'est un espace partagé entre la famille du narrateur et Fatma Bziouia et son mari. La page numéro 6, 7 et 8, donc هاد les trois pages هنا, le narrateur غيحاول يدير لنا une comparaison، مقارنة ما بينه هو وما بين les condisciples de مسيد، يعني الاصدقاء اللي كانوا كيقراو معاه في المسيد. Donc انا سيدي محمد كيحس براسو un peu différent، شويه مختلف عليهم. علاش؟ حيت هو c'est un petit enfant qui s'évade dans l'imagination، يعني كنقولوا حنايا كيغرق في ديك البحر ديال التوقعات، ديك البحر ديال الخيال ديالو, tandis que les autres bambins, c'est-à-dire les enfants، يعني الاصدقاء ديالو، كنقولوا حنا بحال اطفال اللي هما عاديين, aiment jouer, imiter، باغيين يلعبوا، باغيين يقلدوا اصوات, sucer, mordre à pleines dents, et cetera. Donc هنا واحد la phrase extraite aussi من le chapitre numéro 1: "Moi, je ne voulais rien imiter, je voulais connaître." Donc هنا سيدي محمد، هاد la phrase هادي كتبين لنا ان سيدي محمد ماشي فحال les autres enfants. Donc هو بحال اللي كيبين لنا انه il est très conscient à l'âge de 6 ans، يعني هو باغي يبين انه انسان واعي واخا عنده فقط 6 ans. On a aussi هاد l'imagination fertile، يعني هاد l'imagination، كنقولوا حنا هاد الخيال الواسع et vaste de سيدي محمد, s'est enrichi grâce aux récits racontés par عبد الله l'épicier. Donc راه ما جاش واكتسب هاد l'imagination هادي، ولكن هاد l'imagination اكتسبها ايضا من الحكايات اللي كيعاودها عبد الله l'épicier ولا عبد الله البقال ولا مول الحانوت اللي عندهم في الدريبه. Par la suite, عندنا la page numéro 9, 10, 11 et 12. Donc عندنا 4 pages. هاد les pages بربعه, le narrateur évoque le souvenir de ma mort. Donc هنا سيدي محمد كيحاول يوصف لينا واحد le souvenir ديال le bain maure، اللي هو الحمام التقليدي. قلنا déjà شفناه انه ما كيحملش نهائيا هاد le bain maure. علاش ما كيحملوش؟ قلنا ما كيحملش la vapeur، ديك la température augmentée، ديك الحراره المرتفعه ديال الحمام ما كانش كيحملها. Aussi. Ce dernier considère cet endroit comme un enfer. Donc هنا كيوصف لينا الحمام كانه جحيم، كيوصفو كانه جحيم بديك الحراره ديالو et cetera. Il éprouvait le malaise et il sentait une odeur de péché. Donc هنا كيحس بواحد le sentiment de malaise، عدم الارتياح، et il sentait une odeur de péché. Attention، هنا عندنا واحد le mot clé اللي هو péché. Donc سيدي محمد كيبان له الحمام بحال واحد المكان ديال الرذيله، ما كانش كيعجبو نهائيا. Donc عندنا واحد le mot clé اللي هو péché. سيدي محمد aussi évoque que le bain maure pour les femmes est un lieu de commérage, de potins et de rumeurs. بالنسبه لسيدي محمد، الحمام كيتلاقاو فيه العيالات فقط باش يديروا النميمه، les commérages, de potins الغيبه، et de rumeurs الاشاعات، يعني وحده كتبقى تطلق الاشاعه على الاخرى. Donc les pages suivantes اللي هما page numéro 12 et 13, le narrateur nous dévoile les objets de sa boîte à merveilles. Donc هنا سيدي محمد كيفتتح لينا هاد le chapitre numéro 1 بالتقديم ديالو الاشياء اللي عنده في la boîte à merveilles. هو كيعتبرهم comme un trésor، كانهم كنز. حنا غنشوفوا شنو هما هاد les composantes de la boîte à merveilles. Premièrement, on a des boules de verre. Donc هادو des boules de verre اللي هما كريات كيكونوا صغيره ديال الزجاج. كل منطقه وشنو كتقول هاد les boules. حنا كنقولوا لهم البينيغ. Donc هنايا كيكونوا فيهم الالوان. Des anneaux de cuivre، يعني واحد الحلقات ديال le cuivre، النحاس. Un minuscule cadenas sans clé، عنده واحد القفل صغيور sans clé، ما عندوش مفتاح. Des clous à tête dorée، يعني مسامير عندها واحد la tête dorée، في اللون ديال ال doré، كنقولوا حنا ذهبي. Des boutons sans décor، يعني واحد les boutons، واحد الازرار ديال القميص ما فيهمش décor، et des boutons décorés، وعنده واحد les boutons، واحد الازرار اللي هما décorés. On a aussi واحد عنده des encriers vides. Des encriers vides يعني واحد العلبه اللي كيديروا فيها الحبر ولكن خاويه، ما فيها والو. Donc هاد les objets هادو كيف ما كتشوفوا، ce sont des objets simples, hétéroclites، يعني مختلفين et cetera، ما عندهم حتى شي قيمه ماديه، ولكن بالنسبه le narrateur عندهم un grand واحد une grande importance، واحد une grande valeur، كيعتبرهم فحال شي كنز بالنسبه ليه. هنا سيدي محمد ملي كيكون في الوقت الفراغ ديالو كيمشي يفرغ هاد la boîte à merveilles وكيبقى يدير معاهم حوارات، كيبقى يتخيلهم comme des princes, comme des princesses، بحال الامراء، comme des sorcières، اشرار، كيدابز معاهم et cetera. Donc هنايا خالق واحد العالم بوحدو في هاد la boîte à merveilles. La page numéro 13 14, la mère du narrateur raconte la séance du bain maure à toutes les voisines comme une comédienne. Donc هنا ملي كيرجعوا من الحمام، لاله زبيده اللي هي الام ديالو كتحاول تعاود شنو وقع في الحمام، شنو شافت et cetera، لكاع les voisines اللي عندهم تما ou bien les locataires de دار الشوافه، comme une comédienne، يعني بواحد الطريقه اللي هزليه فكاهيه. La page suivante اللي هي la page numéro 14 15 jusqu'à la fin du chapitre، يعني من la page 14 حتى la fin du chapitre, le narrateur aborde une dispute violente entre sa mère et لاله رحمه. Donc هنا غيعاود لينا واحد المدابزه، واحد le conflit، واحد الصراع قوي وحاد ما بين لاله رحمه et sa mère، ولا لاله زبيده. شنو هو la cause؟ شنو هو السبب ديال المدابزه؟ C'est que le lundi est le jour de la lessive de لاله زبيده. Donc دابزو على النشير ديال الحوايج. نهار الاثنين، اللي هو نهار الاثنين، هو واحد النهار consacré لاله زبيده. Donc كنقولوا حنايا مخصص فقط لاله زبيده انها تطلع لواحد le patio، واحد le patio، كنقولوا حنا patio. Donc هاد le patio كل نهار، كل وحده شنو، كل نهار مخصص لوحده من locataires de دار الشوافه. Le lundi consacré pour لاله زبيده، ولكن هنا لاله رحمه a transgressé la loi، يعني كنقولوا حنايا اخترقت القانون. وسيدي محمد كيوصف لنا هذه الفكره ديالها، ديال انها اخترقت القانون، واحد الفكره اللي مشؤومه منحوسه. Donc علاش؟ حيت غادي ينوض عليها واحد الصداع اللي كبير. وهنا غادي يبدا واحد le champ lexical de dispute, champ lexical des insultes، يعني ديال كنقولوا حنايا ديال الالفاظ اللي هما ناضو كيدابسوا، كيتعايروا بيناتهم. لاله زبيده شنو غادي تقول لاله رحمه؟ لاله زبيده prétend qu'elle a d'authentiques descendants du prophète. Donc هنايا لاله زبيده كتنوض تعاير لاله رحمه، كتقول لها انت عندك واحد النسب ديال النبي، كتقول لها بلي حنا عندنا اصول ديال الشرفه ديال الرسول et cetera et on a des papiers à prouver chez l'imam. كتقول لها راه حنايا اصلا شرفه بالوراق، إيه بغيتي تشوفي الوراق راه حنا مخبينهم عند الامام، امام ديال الجامع. Donc هنايا وكتوصف، attention، وكتوصف لاله رحمه انها juste une pieuse et une mendiante. بقات كتوصفها، كتقول حنا عندنا اصول ديال الشرفه ولكن نتيا فقط واحد la pieuse. كنقولوا حنا pieuse انسان اللي عنده des poux، يعني des poux هما القمل في الشعر ديالو، et mendiante كنقولوا حنايا كتسعى et cetera، سعايه en دارجه. Donc هنايا كيتسالى لنا le chapitre numéro 1. حاولت نطرق لكم les principaux événements، les personnages كاملين اللي ذكروا عندنا في هذا le chapitre. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا like و abonner. عندكم des propositions خليوها لي في les commentaires. Bien sûr غادي نحاولوا نطرقوا les autres chapitres bien sûr في les autres vidéos اللي غادي ندير لكم في la chaîne. حاولوا تدعموني بال commentaire et les likes، وكنتمنى هذا الفيديو يكون عجبكم. Au revoir pour une autre vidéo.